السلام عليكم. حبيت نوصل ميساج للناس اللي حاكمة الجزائر، الناس اللي راهي تيري في ليفيسال، راهي تحكم في الشعب هذا باسم الشعب. وعلاش كل مناسبة، كل خطرة تجي اوكازيون باش الشعب هذا يتسقم، باش الشعب هذا يتطور، يافونسي، يتبدل، ثم ترجعونا اللور. وعلاش؟ من قبل الاستقلال، حكاية تاع الجزائر معروفة، دارت الخيانة، لي زوفيسيي دو فرونس، الانفلتراسيون تاع جبهة التحرير تاع ميروش وعبان، تاع السي الحواس ولطفي، ماشي جبهة التحرير تاع سعداني والمونغول هذاك ولد عباس. وعلاش كي دينا الاستقلال صدمتو بلارمي؟ كان رصاصة ما تيرهاش على فرنسا، تير على خاوتو، تير على الجزائريين، تير على المجاهدين اللي كانوا يجاهدوا. وعلاش تفاهمتوا مع فرنسا باش تحكموها؟ تاريخ ما يرحمكمش، والناس اللي عندها تاريخ كتباتو وراهم موثق. سرقتوا الاستقلال، ايكارتيتو جي بي ار، نحيتوا الحكومه اللي كانت تمثل الشعب، اللي هضرت باسم الشعب مع العدو، اللي نيغوسيات مع العدو باسم الشعب. دخلتوا حكمتوا بالقوه، قتلتوا الرجال، قتلتوا كورونا شعباني، من بعدها قتلتوا الرجال اللي كانوا واقفين، اللي مشاو لكم باش تحبس الحرب، لاخاطش الشعب قال لهم 7 سنين بركات. قتلتوا عبان، قتلتوا كريم، نفيتوا الرجال اللي كتب لكم النشيد، نفيتوه مفتي زكريا، نفيتوه باش تقعدوا تحكموا. وقعدتوا في لي كوديطا مور كوديطا، غير اللي يجي يقول انا ربكم الاعلى، غير اللي يجي انا هو الجزائر، اللي ما يهدرش اللي ما يقولش واش يقول هو يقتلوا. وعلاش؟ الحقد بومدين يا عباد الله. القبر تاع ميروش وسي الحواس دفنهم في كازيرنا. وعلاش تكرهوا الشعب هذا؟ واش داركم الشعب هذا؟ وعلاش جات اوكازيون في 88 الشعب طرطق، خلاص عيا، كره، درتوا عليه، درتوا له حكايه، درتوا له زعما فتحتوا الديمقراطيه باش تميعوا واش كان حاب الشعب هذاك. ضربتوا الاسلامي باللايكي، ضربتوا العلماني بالاسلامي، ضربتوا العروبي بالامازيغي. ضلوا تنبشوا في العفايس اللي سونسيبيليتي اللي كاين في الشعب هذا، تنبشوا فيهم باش تضربوا الشعب بعضه، باش تقعدوا انتم الفوقه، انتم اللي في قصور من عاج، اللي تحكيوا على الناس اللي راهم في قصور من عاج. وعلاش كي جا الفوت داها الفيس، حبه من حبه وكره من كره. درتوا حكايه باش تدوروا عليه، وضربتوا الحكايه تاع الفيس، ضربتوا بها الشعب، قعدتوا تحكموا بها 30 سنه، من 91 انتم تحكموا. الناس اللي ما تعرفش التاريخ، الفيس نيغوسيا مع لا فالن وتفاهموا، كان بوليتيك لقاو حل. انتوما ما حبيتوش العسكر واللي يحكم في الجزائر هذا، اللي تيري في ليفيسال تاع الجزائر هذا، حبيتوا الدم باش تقعدوا تحكموا، قتلتوا قريب 300 الف جزائري باش تقعدوا تحكموا. وعلاش؟ في 95 ناضوا الرجال اللي التاريخ يشهد عليهم، التاريخ يشهد على النزاهه تاعهم، الانتيغريتي تاعهم. راحوا لسانتيجي لوخات في الجزائر لهنا، ما تخليهمش تلاقاو داروا بلاتفورم مليحه ماشي مليحه، المهم تفاهموا لي بوليتيسيان، تفاهموا، عطاو لكم بلاتفورم باش تخدموا عليها. لا تجيبوا تحطوا بريزيدون تجيريوه كيما تحبوا. وعلاش في 99 دوزيام اوكازيون كي شفتوا باللي القوه ما تفوتش والشعب هدايا هلكتوه قتلتوه، جات اوكازيون باش تفرها بالبوليتيك تاني، لا تبلاصي واحد، زدتو بلاصيتو الكلب تاع بوتفليقه اللي جا باش يفونجي على الجزائر، ريب بالجزائر، ريب بالمجتمع، ريب بالاقتصاد، ريب جميع حاجه في الجزائر هذه ضربها باش يريبها. وعلاش؟ وقعدتوا تتفقوا له 20 سنه وانتم تتفقوا له. تحيا بوتفليقه، وكان يراه بوتفليقه نموت. نهار الشعب فاق وناض يد وحده، الشعب كومبلي عمرها ما صارت في التاريخ، شعب كومبلي ناض يد وحده، روحوا عينا منكم، خليونا نجيريو البلاد هذه وحدنا. وعلاش؟ ما سقسيتوش وعلاش اللي جان يروحوا يموتوا في البوطي؟ ما سقسيتوش علاش يبروفيتي يريسكي ياكلوا الحوت في الماء ولا يريح في البلاد هذا؟ قتلتوا فيهم الامل، قتلتوا فينا الامل، قتلتوا فينا ليسبوار، ولينا نشوفوا غدوه كحل، ما كاش غدوه، ما نشوفوش غدوه. بلاد تاع الخير، بلاد كيما هذه تاع الخير، توكل لافريك والاوروب. قتلتوا فينا الامل. وعلاش؟ واش دار لكم الشعب هذا؟ جات اوكازيون هذا في 2019، سبحان الله العظيم 8 شهور ثوره كيما هذه، الزجاجه ما تكسرش، والشعب اللي ما خلاهاش، واحد ما دار فينا مزيه، ماشي الجيش اللي ما تيراش علينا ودار فينا مزيه. الشعب هذايا اغلبيه فيه واعيه فاقت، الشعب هذا شعب طيب، انتم تحبوا تبينوا غير عفايس اللي ماشي ملاح. وعلاش؟ واش دار لكم الشعب هذايا؟ خصو لي قيده، خصو لي يسقموا، خصو لي يطوروا، نتوما حبيتوا ترجعونا اللور.
جات اوكازيون حبيتو تدفنونا، ضربتونا بالعنصريه، ضربتونا بالتفريقه، ضربتونا بقبايلي عربي، ضربتونا بمسلم يحب الاسلام يكره الاسلام، ضربتونا بايادي خارجيه. بورطون فيلم قديم بصح النوايا طاحوا فيه، النوايا طاحوا فيه ايادي خارجيه، طابو بوشاشي بورقعه ايادي خارجيه. هادو هما الاعداء تاعكم، ماشي اللي كان يبروتيجي في العصابه 20 سنه. وعلاش ومن بعد كي جات اوكازيون بالبوليتيك تفرى والناس تسمح لكم وتنيغوسيو وديروا واش حبيتوا. لا نبلاصيو واحد، عاودتوا جبتوا الحكايه الطبابله تاع العصابه تاع العهده الخامسه، كاع عاودتوا جبتوهم، كاع هما اللي راهم يدوروا في التلفزيون ومازال النوايا يامنوا. وعلاش تيتيليزيو 5% من الحمقى والسفهاء تاع الشعب تاع هدايا باش تضربوا الباقي تاع الشعب. الاغلبيه تاع الشعب حاب يتسقم، حاب يتطور في البوليتيك، في الايكونومي، في التربيه، في الاخلاق، في المجتمع. انتم لا تخلونا اللور، حابين تعفسونا، ما تحبوناش تقدموا. واش درنا لكم؟ واش دار لكم الشعب هذا؟ فهمونا واش دار لكم الشعب هذا؟ ما كاش اوكازيون جات باش نتفاهموا ونافونسيو، ما عفستوناش ورجعتونا اللور وقسمتونا. وعلاش؟ واش درنا لكم؟ ومن بعد في الفوت جبتوا لنا 5 تاع بوتفليقه، بنات تاع بوتفليقه، حبيتوا تقولوا لنا خير ما بين واحد فيهم، تقولوا لنا الفوت هو الحل. وعلاش؟ ما تخافوش ربي فينا، ما تخافوش ربي في الشعب هذا. ما سقسيتوش ما سقسيتوش صبح انكروايا، والله انكروايا. 8 شهور ثوره سلميه، 8 شهور الشعب يخرج بالملايين، حابين تغموها تغطوها، و200 بنادم يخرجوا يقولوا نحن مع انتخابات. مساكن سفهاء، هذوك السفهاء هذوك ما عندهمش، ما عندناش حنا الذروه الشعب نخلوهم يهضروا باسمنا لانهم سفهاء. السفاه تحيدوا، ما تعطيلوش دراهم كيجيريهم. وانتوما واش داركم الشعب؟ وعلاش؟ حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. بصح مازال كاين اسبوار، الشعب مازالو فايق، الاغلبيه تاع الشعب فايقه وسلميه. والله ما تعفسوها لنا، والله ما نولوا التسعينات، والله ما نقبلوا يولي ارهاب، والله ما تولي قوه، وما ناش خارجين لكم الطريق، غير نغلبوكم بالسلميه. هذا الفوت تاع الخرطي تاعكم هذا نحوه ونديروا فوت كيما لازم. الحال ترشحوا الناس نزهاء اللي حابهم الشعب، ونديروا العزل السياسي. اللي ما يفهمش شنو هو العزل السياسي اللي كان في السيستم، ممنوع عليه يترشح، ممنوع يدير بوليتيك لانه فاسد وكان مع الفاسدين. وان شاء الله ربي ينصرنا عليكم، وان شاء الله الدار تنتصر عليكم يا خونه.